أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها فتمثل لها بشرا سويا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا واذكر في الكتاب
وكان أمرا مقضيا. قال إنا يكون لي غلام
قال كذلك قال ربك هو علي هين فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا وما كانت
قول الحق الذي
إلا